مصالح تاع الرقابة مع الامن الوطني. اعطينا من فضلك السجل التجاري تاعك. كيف التجاري؟ سجل registre de commerce. عندي registre commerce ماشي. معليش معليش، ما كاينش مشكل. انا واش عندي غير مناسبات 10 ايام في معليش، ما كاينش مشكل. ما نخدم واش راك الحلويات. تخدم هنا؟ الحلويات؟ بقلاوة. تقليديه، بقلاوه. ماشي عندي في الدار جيران. وهذا الفول واش راك دير به؟ ما كاين والو هذا. معليش. حلو الفول، ما طيبش انا. ما كاينش مشكل. ايوا صح، كيف الحلويات هذويا راك تبريبارون في الدار؟ ها راك تخدمون في الدار؟ لا، انا نشريهم انا ونعاود من العشاء. انت قلت لي دوك راك تخدمون في الدار. كاين جيران يخدموا هذيك، شغل نخدم قاطونه من البكري، يعرفوني كاع أنايا من البكري. شغل غير week-end يجي نخدم معاهم مناسبات تاع رمضان، سمانه ثانية ما انت تطلع. تشري، صحيح. عندك شهادة طبية تاعك ديك ولا تاع المستخدمين يعاونك؟ لازم شهادة طبيه، لازم يجوز عند طبيب لكي صغير يوم يعاوني يا باشا. لا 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 لا، قانون قانون. لا، ما نعرفش القانون انا، ما قريتش ولا غالب. معليش، نوريو لك الاخ، نوريو. أنا عندي الحلويات. غير هذو الحلويات. الحلويات ماشي هكذا كيتباعوا، تغطيهم البقلاوه، غطيها. وين راهي؟ عندي وين؟ سيلوفان، انا بغيت بالسيلوفان، هاو كان وين؟ سيلوفان وكان حيت ماني نخدم نقطع لهم. أي على برا يجيو من تحت، يجيو داخل. تا كاين les comptoirs في زاج كاين شي. لازم على الغبار، على كلش. ما كاش انا. وتلبس المأزر تاعك وراه. طاحت عليا période نشرك بقلاوه. لا لا، ماشي سلك برك هنا، والمستهلك ما تخمش عليه. لا، نخمم على المستهلك. وكيفاه والسنين هذا اللي شفتها برا واش عندي هذا؟ 8 سنين وانا نخدم. اروح اروح، هنا لقيتها في القاعة هنا، واش هذه؟ برا. هذه. هذا اللي شي تاع بقلاوه مقطعين ها. وين راهي؟ اللي شي تاع بقلاوه مقطعين يدوم. وين نشوف هذه؟ ها كيلو كاع مقيد خويا ها. لا لا، وين نشوف وين نشوف؟ ها كيلو كاع مقيد، ها كاع مقيد شوف. نقية هذه هذه. هذه تلقاها السل، هذه السل. هذه ما غسلتهاش. هذه تحت، لا طالعين الدار، هذا يطلعوا الدار. بالضبط، انت تخدم في الدار وتنقي في الدار وهذا. ها تاع بقلاوه هذوما شوف، ها ها سي تاع بقلاوه qualité qualité عملية. qualité. لا qualité. حط هنايا، حط هنا. تاع بقلاوه. هذا ما تبيعوش، هذا ما تبيعوش هذا. لا لا، انا نمدو. تبدو هذا. صدقوا ويه. لا لا، ما تصدقوش كيف. ماشي تاع بقلاوه normal. لا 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 لا. يسحقوا كيدو يخبوا به بليون. اسمع، ما تخاطرش بالصحة المستهلك. باينة. هذا تنحى ترميه. تما باين. ما تخاطرش بالصحة المستهلك هذا الاخ. كيما زعما قالوا لي يسحقوه. ما كاين. قالت لي واحدة مرة ديروا لي يسحقوه، انا نديروا لها بيدون، انا نحطوا لها. لا لا، وين هذاك؟ واش هذا؟ شي تاع بقلاوه يخبوا به بليون، ها على شيس جديدة تاع بقلاوه بكم مقطعها. ردوا اسمع، هذا ماشي ما تمدوش، هذا تاعك هذا. انت déjà ما عندكش الوثائق تاعك. انا عندي غير مناسبات باك نخدم. لا، شحال. لا، لازم احترام القانون. تحب احترام ما تبعثنيش. لا، ما تبيع خويا. اسمح لي من فضلك. تتحب- احترام شروط النظافة. باينة، oui، هكذا. oui. احترام شروط النظافة. وراه الماء، وراه الماء. ما كاينش، وراه، ايوا هكذاك، ماشي غير الماء. حاب نبعث لك الحانوت يعطيني كاطو حانوت عمو جانبي. لا لا، ما تبعثنيش، قلت لك احترام شروط النظافة. شروط اولا النظافة. هذه ماشي هندام تاع اللي يخدم la pâtisserie، اللي يخدم la pâtisserie orientale هكذا تلبس حاضر. هندام يعني محترم نقي. لا حظك. هذا ثاني محترم. كنت داير ماشي لك تاع قوات. خدمة. كنت داير هكذا. لك قوات. les gants. كنت دايرهم. ايوا راك تعرف. تقطعوا لي. اي ما علاه ما درتهمش؟ خلاص والو، هذا حبس سيدي. عاود جيب واحد اخرين. ماشي مشكل. هكذا باش تحمي صحة المستهلك. لا يحفظك. ما تخممش غير على الربح السهل. هو غير باينة باينة، ولا غير يعرفوني انا على. وحنا كي جينا اليوم عوان الرقابة مع مصالح الامن. الله يبارك. جينا هنا قدركم شر. اولا باش قدركم. نحميو المستهلك، هذه الدرجة الاولى، اولا باش نيفيتيو كاع مشاكل تاع التسمم الغذائية. التسمم الغذائي. هكذا الاخ. ما كاينش ان شاء الله مشكل. يعني هكذا العبرة. هيا خلاص باينة. شكرا شكرا. تاليه بارك تاليه. الله فيك. اعطينا المعلومات باش نديرو ندخلو استدعاء. الاسم ايه. انت 27. يقدر يقول لنا بلي انا ما برا ما عندي، قال عندك. اسم الاب تاعو ابن محمد. هيا خلاص زيد. ما شاء الله.